هذا يجي الماي. هذول هذا ضايج. والله هذا ابني تعبني. ايوب، تعال. وش يريد هذا؟ بالحر جيت يلا جيت. يا ابو، شو تريد انت؟ تعال تعال، صاير شايف ما تعاون اخوك، تعال تعال والله انت يلا يلا روح اقعد. يلا. والله تعبني هذا ابني، اطول ما يفتهم. ايش قال لي؟ انا غير ما افتهمته، افتح له السد، خليه يفتح، خليه يروح عليه احسن، خليه يروح على ذاك. ها حبيبي ايوب، هاي ايش تسوي؟ ايش تسوي؟ يعلمني. يا وين ابوك؟ وين هذاك؟ تعال عمي، تعال تعال اخوي، بدك تسوي؟ جمع لهذا، جي جي جي. قاعد لك كويس حبيبي ابو احمد، شلونك؟ صحة، اخبارك؟ شلونك؟ ابنك شو مسوي يا اخوي؟ والله ما يصير هيك يا ما اخوي، ما يصير يا اخوي، هاي كلها العنب راحت يبسط خسارة يا اخوي، بس ما يصير. قاطع المي عليه، يعني والله العظيم ما يصير هيك، خسارة. والله. يعني هسه انا راح اطلع لكم الاقي غير واحد. لا لا. راح اطلع لكم المزرعة، والله راح اطلع. لا والله، لا والله. وصلنا. طفي الفيديو. سويت جبت بيت، ايش تاكل؟ قطعت الزقله يجيب واحد غير. وين تعلمت؟ انا علمتك هيجي؟ والله ابوي مزوج يروح ورا المعلاه، المعلاه مدرس الرياضة جاي يتفيك برا. راح عبالة راح اتوسل بيه، لك مو زوجك، زوجي اني.